سلام فتواتن كبرانن أمل العالم تركوا نشناري بيتسد كما يتخنوا كل سلام እግዚአብሔር ይመስገን ቦገኔ ሰላምዬ ንስኻትኩም ውን በብዘለኹም ሰላምኩም በዛሕ ተረፍ ይበለለይ ክብራት ሕዋተይ እንኳዕ ድማ ናብ ቻናለይ ብሰላም መጻኹም ናይ ሎማዓንቲ ቪድዮ ዝኸውን ከዓኒ ከምቲ ልሙድ ዕለታዊ ሸርፊ ብጸሊም ዕዳጋ ወይ ከዓ ብሓዋላ ኢሉ ውን ብናይ ኢትዮጵያ ንግዲ ባንኪ ከምኡውን ብልዕል መጠን ዘሽርፋው ናይ ግሊ ባንክታት أنمنيا نزبل حبيرنا كرينا اسكع فيديو فزامة نختكتاتلو بأخرة عدم لشانالي حدش تسخونكم سبسكرايب نبرازهوكم كا لايك شر الناقوركم نختبرتاتعني بتحتنا يلاو لايك شر نتبر ليك عا كابلبين نامسكمكو يا مارتيو كبرات حواتي مباركس لو ما عندي حدار عسر تخلتا ويكعا نوفمبر 21 زرسر هاجرات كمني أمريكا دولار يورو سويس فرانك كندا دولار أستراليا دولار تشاينا يوان باوند سترلينج يونايتد عرب إمارات درهم سعودي عرب ريال عمان ريال جوردان دينار بحرين دينار إسرائيل شكل وزت زبورنا كري كويت دينار وزت زبورنا كري سرنا زانحيت حاولا يخون بنا إثيوبيا نقد بانكي كمون بكفتنيا متن تشرفنا يقلي بانكتات بالطعمي وسخ زرع زلو مالتي بالطعمي وسخ ودق عبيت وي معري بفلاي سعودة ركادك ملان قبابي كتحولا خلخن بزح تطيق نخون له حوالا كمعتنا معدي بطعمي وسخ زركب بمجمرة أنريو ني أمريكا دولار يخون ني أمريكا دولار بناي إثيوبيا نقد بانكي 250 قرش نات 50 كلتن سنتيمن كشرف كيلو 100 دولار 15 شحن 50 كلتن قرشن يمزالو مالتيو دولار بناي وغاغن بانكي 280 حدن دولار بناي وغاغن بانكي 250 حدن قرشن نتبي 54 سنتيمن كشرف كيلو 100 دولار 15 حدن متر 54 قرشن يمزالو دولار بصالي معداغا ويكعا بحوالا 280 حدن قرشن نتبي 10 سنتيمن كشرف كيلو 100 دولار 18 حدن متر 20 يمزالو مالتيو كبرات حواتي إن دمتي أتوكم هيليو لما أنتي ماي وقع عمسي أفزي ناي خانشلو ناي لعل هدم ماي زور كابل علي نسأيو تحزل زلو إن تربشكم بتعمي كرتا مالتيو كازيلنا نريو يوريك خون يورو بنا إثيوبيا نقد بانكي 274 قرشن نتبي 10 سنتيمن كشرف كالو 100 يورو 10 شوعات شحن 420 يمزالو مالتيو يورو بناي وغاغن بانكي 275 قرش نتري 95 سنتيمن كشرف كالو 100 يورو 10 شوعات شحن 575 قرش يمزالو يورو بصالي معداغا ويكعا بحوالا 208 قرش نتري 96 سنتيمن كشرف كالو 100 يورو 20 شحن 896 قرش يمزالو كأسيرنا نريو ناي سويس فرانك يخون ناي سويس فرانك بناي إثيوبيا نقد بانكي 284 قرش نات 45 سنتيمن كشرف كيلو 100 ناي سويس فرانك 10 شحن 445 قرشن يمزالو ناي سويس فرانك بناي وغاغن بانكي 209 قرش ناتبي 32 سنتيمن كشرف كيلو 100 ناي سويس فرانك 19 شحن 32 قرشن يمزالو ناي سويس فرانك بصالي معداغا ويكعا بحوالا 324 قرشن نتبي 9 سنتيمن كشرف كيلو 100 ناي سويس فرانك 22 شحن 409 يمزالو مالتيو بمقصال نريو ناي كندا دولار ناي كندا دولار بناي إثيوبيا نقد بانكي 105 قرش نتبي 7 سنتيمن كشرف كيلو 100 ناي كندا دولار 10 شحن 570 يمزالو مالتيو كندا دولار بناي وغاغن بانكي 107 قرش نتبي 82 سنتيمن كشرف كيلو 100 ناي كندا دولار 10 شحن 786 قرش يمزالو كندا دولار بناي إثيوبيا بلاك ماركت ويكعا بحوالا 128 قرش نتبي 86 سنتيمن كشرف كيلو 100 ناي كندا دولار 10 شحن 886 قرشن يمزالو مالتيو دق عبيت وي كأسيرنا نريو ناي أستراليا دولار يخون ناي أستراليا دولار بناي إثيوبيا نقد بانكي 96 قرش نتبي 25 سنتيمن كشرف كيلو 100 ناي أستراليا دولار 9625 قرشن يمزالو مالتيو
أستراليا دولار بناي وجاجن بانكي 99 قرش نتبي 0.6 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي أستراليا دولار 9,906 يمثله ناي أستراليا دولار بناي إثيوبيا بلاك ماركت في كعب حوالي 117 قرش نتبي 64 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي أستراليا دولار 11,746 قرشن يمثله مالتيو أزيلنا أنريو ناي تشاينا يوهاني خود ناي تشاينا يوهان بناي إثيوبيا نقد بانكي 10 قرش نتوي 47 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي تشاينا يوهان كلتا شحن 47 قرشن يمثله تشاينا يوهان بناي وجاجن بانكي 21 قرش نتوي 35 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي تشاينا يوهان كلتا شحن 135 قرشن يمثله تشاينا يوهان بزقلي معراقا ويكعا بحوالا 25 قرشن نت 64 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي تشاينا يوهان كلتشن 564 قرشن يمثلو أزيلنا نريو ناي إنجليز باوند ستارلينج ناي إنجليز باوند ستارلينج بناي إثيوبيا بلاك ماركت ويكعا بحوالا 336 قرشن نتوي 3 سنتيمن كشرف كلو 100 باوند ستارلينج 23,630 يمثلو مالتيو دق عبيت وي معري اسكاب حزي كريو صنحنا ناي أوروبا هاجرات يمثل نيرو قتيلنا انريا خعني ناي عرب هاجرات يكون كاب ناي عرب هاجرات تقدمنا نريو إتابع عالمنا بقدامي درجة تساريعات تركب بخبار التشرف ناي كويت دينار يكون قدمنا ناي كويت دينار مسكارنا عني لايك شير مقباركم الرقاقزو مالتيو دق عبيت وي معري ناي كويت دينار بناي إثيوبيا نقد بانكي 481 قرش نتبي 10 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي كويت دينار 48,110 قرش يمثله ناي كويت دينار بناي أوروميا بانكي 449 قرش نتبي 25 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي كويت دينار 4,425 قرش يمثله مالتيو ناي كويت دينار بزقلي معراقا ويكعا بحوالا 598 قرش نتبي 0.9 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي كويت دينار 59,809 يمثله مالتيو دق عبيت واي معري أزيلنا أنريو ناي يونايتد عرب أمريت ويكعا ناي دبي درهم ناي دبي درهم بناي إثيوبيا نقد بانكي 4 قرش نتبي 9 سنتيمن كشرف كلو شحنا يونايتد عرب أمريت درهم 4,900 قرشن يمثله مالتيو يونايتد عرب أمريت ويكعا ناي دبي درهم بناي أوروميا بانكي 34 قرشن 5 سنتيمن كشرف كلو شحنا يونايتد عرب أمريت درهم 34,705 قرشن يمثله مالتيو يونايتد عرب أمريت بتسأليم علاقة ويكعا بحوالا 49 قرشن نتبي 31 سنتيمن كشرف كلو شحنا يونايتد عرب أمريت درهم 49,31 قرشن يمثله مالتيو أزيلنا نريو ناي سعودي عرب ريال ناي سعودي عرب ريال بناي إثيوبيا نقد بانكي 4 قرش نتبي 11 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي كوي 100 ناي سعودي ريال 4,011 يمثله ويكعا شحنا سعودي عرب ريال 4,011 قرشن يمثله مالتيو ناي سعودي عرب ريال بناي وجاجن بانكي إيقرتا بناي آواش بانكي 34 قرش نت 0.1 سنتيمن كشرف كلو شحنا يونايتد عرب أمريت درهم 34,1 قرش يمثله ناي سعودي عرب ريال بزقلي معراقا ويكعا بحوالا 48 قرش نتبي 31 سنتيمن كشرف كلو شحنا سعودي عرب ريال 48,31 قرشن يمثله مالتيو كبرات حواتي قصيرنا انريو ناي اومان ريال يكون ناي اومان ريال بزقلي معراقا ويكعا بحوالا 471 قرش نتبي 7 سنتيمن كشرف كلو شحنا سعودي عرب ريال 47,170 يمثله مالتيو كبرات حواتي قصيرنا نريو ناي جوردان دينار يكون ناي جوردان دينار بزقلي معراقا ويكعا بحوالا 355 قرش نتبي 86 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي جوردان دينار 25,586 قرشن يمثله مالتيو قصيرنا نريو ناي بحرين دينار
ናይ ባህሬን ዲናር بتصليم عراقا ويكعا بحاولا 481 قرش نتبع 10 سنتيم كشرف كالو 100 ናይ ባህሬን ዲናር 48,110 ይመጽሉ ማለት እዩ ብመጻል ንሪኦ ናይ እስራኤል ሽቅል ይትኸውን ናይ እስራኤል ሽቅል بتصليم عراقا ويكعا بحاولا 55 قرش نتبع 36 سنتيم كشرف كالو 100 ናይ እስራኤል ሽቅል 5536 ወይ ከዓ ሽሕ ናይ እስራኤል ሽቅል 55036 ቅርሽን ይመጸሉ ማለት እዩ ደቂ ዓበይቲ ወይ ማዓረ ናይ ሎማዓንቲ ዝነበረ ዕለታዊ ሰርፊ بتصليم عراقا ወይ ከዓ ብናይ ኢትዮጵያ ንግዲ ባንክ ኾነ ብልዕል መጠን ዘሽርፋ ናይ ግሊ ባንክታት እዚአን ይመስላ ነይረን ካብዚ ብዝዘለለ حساب رأيتهم كومنت تصحفوا كيف زلكم نجار تهلي بزعواني حوالا مالتيو أكومنت تصحف لي نيلو معنتي فيديوكن زيات مسلني راس كعبيدي في الأمان استخدات الكومني كابل بنا مسكن كويه لايك شير سبسكرايب قواردمو أي ترسعوا مالتيو يا معلتي أقرب لنا كل جزء نتول دومو دك عبيتوي أنا بس ناولني إذا أقرب لكم ناي نتورك شكرت هذه كوينو دس النابلن يوم معلتي إذا أروالكم مالتيم كرات حواتينا لايك شر إن أقولكم نتبرتات علي كابل بنامسكم كي كل حياتكم سنة تمنيتكم نتمنى لي بدعم يزفتكم نزخركم أنا بدعم يزفتكم في الليل مالك مرانك أمامي مالتيو بدعم يزفتكن سدتك تحت الرمو بسلام عدخن يملسكم كلكم سدتنيات مالتيو كم أول مثالي الأملاحنا عدنا سلام فقري حدنا تيوردنا النايا سلسلنايو فيديو دي أتمثل نيرا بخالي فيديو سكعز باللساكم باي باي مرتي من جمع قالتي وتكم عرولا هاد قويتاي سيون دنقل مريم يهوتني خخلا مسايكوني بقني كم تبكران ايو زهرا ما يتسألوتكي نبيتي يوحز قد فيو